On fait la purge du liquide de refroidissement. C'est obligé نطلعو هذا. Écoute. لا جي خويا الماء liquide باش نوريو الناس منين كتبيرجا ال Panamera liquide de refroidissement. اجي fais attention attention attention. شي ملي كتبيرجا خص ضروري تهز هادي. ها il faut enlever celle-là pour faire la purge. Ah, regarde, c'est comme ça. هكذا هذا هو la purge ديالهم. ما تحل bouchon هنا لا هنا لا هنا لا والو. شوف تمشي نيشان هنا تحل هاد ال cache، تحيد هاد ال cache هذا، تهز هذا يهبط الماء. شوف شتي كيفاش ال purge هكا كيهبط الماء. الناس اللي ما تعرفوش هكا تعمر عمر عمر. C'est bon, attends. Vas-y encore. باش نوريو الناس اصاحبي، باش نوريهم كيفاش بيرجو ال Panamera Porsche. C'est bon. شوف دابا الماء عمر، انا غنهز هادي او يهبط لي. كي شتي كيفاش. N'oubliez pas abonner و partager اصاحبي المعلومة. اللي استفد اللي ما ينساش يدير j'aime partager. معكم ميدي mécanicien. عبد الله هو تعلم مني. ها عجباتك؟ ها عجباتك؟ يا بارك عليك. ديك هادي صافي عمرات. ها c'est bon.